بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من قناة محمد غاوة الصالح. النهاردة معانا القانون ده لا بيقفل ولا بيفتح، عاوزين نفكه كده ونصلحه مع بعض ونشوف هنعمله ازاي. ونسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي كده حتة كده يا جماعة. بعد ما نضفت أول وغسلت الحاجة أهي، غسلتها طبعا بجاز، ولسه بقى ايه يعني، في حاجات مصدية كده هصنفرها عشان الصدى دي بيعمل خشونة في بيعيق الحركة شوية. فاني ايه لسه هصنفر وهجمع. اما اجمع هوريكم احنا بنجمع ازاي ونشحمه. طبعا يا جماعة الشحم لازم برضو يكون خفيف مش كتير. بسم الله الرحمن الرحيم. الله المستعان. بسم الله الرحمن الرحيم.
نقفل البواقي. هنا في مسمار مكتوم. ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. ده مسمار مكتوم. الكالون ده بتاع الباب الحديد اللي بره الخارجي، فساعات كتير اوقات كتير بيغسلوه بميه، فعشان كده مصدي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشتغل ادي القانون بعد ما اشتغل الوان. تمام. تمام. وكده يا جماعة الفيديو بتاع النهاردة كده يكون انتهى، ولو عجبكم الفيديو رجاء تشتركوا في القناة وتدعمونا بزر الجرس، تفعلوا الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.